اهو يا حبيبتي. دي ما هي يا عم. تعالي يا بنتي. هو ده الشخص اللي افرح لما اشوفه؟ انت ايه اللي جابك هنا؟ انا جاي اقول لك كل سنه وانت طيبه يا دين. الراجل بيقول لك كل سنه وانت طيبه وبعدين انت ده دخلته ليه؟ يا بنتي عيب. مش عيب انت ما تعرفش هو عمل ايه؟ انت ايه اللي جابك هنا؟ ابوكي ما ينفعش. اهدي اهدي، وما ينفعش الكلام ده، عيب. ما ينفعش ايه مصطفى؟ انت عارف هو عمل فيا ايه؟ اهدي. مش اهدى. حرام عليكي، اتقي الله. يا بنتي اهدي، انا جاي اقول لك كل سنه وانت طيبه، مش اكتر من كده، جاي اطمن عليك. انا طيبه وسبت ايه؟ اطلع بره. ابوكي عيب، ما ينفعش الكلام ايوه ده. انت ما تعرفش حاجه، اطلع بره. انا مش هطلع بره. استنى يا عم. الراجل ده ما يخشش بيتي يا مصطفى. قلت لك عيب الكلام اللي بتقوليه ده. اطلع بره، اطلع بره. اكيد اتجننتي. ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ ده مهما كان ابوكي، وعيب اللي انت